اخوان السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، هانيين، امور مزيانه، كلشي مزيان. خويا غادي نوصل لكم واحد المعلومه ديال هاد الديمارات اللي كيخسروا. دابا هاد الديمارات حنا لا خديناه كي ما خدامش لينا، انا ان شاء الله غادي نحلو، غادي نشوفو علاش ما خدامش. خدينا بواحد الثمن شويه قاصح، جبنا عندنا التيبو ديالنا لقيناه ما خدامش. انا غادي نحلو ان شاء الله ونشوف علاش ما خدامش. غنشوفوه علاش ما خدامش. دوكا ما عنديش المثالين باش غنبدا نسجل خدام بعيد. المهم غنقطع ان شاء الله، غادي نوريكم الديفو ديالو ان شاء الله. خويا حلينا لقيت هاد الشاربونات مكونسي لي واحد مكونسه ليه ما كان ديمار واقف، ما كيكون مشري وكيبقى محطوط بزاف. دابا انايا حليت لقيت هاد الشاربونه مكونسيه، انا درت ليها شويه الزيت مسائل حكيتها هي ولات كتدخل بحال خواتاتها مزيانين. دابا غنعاود ندير المونطاج، نجمع الديمارور وغنسيريكم ان شاء الله باش تكون عندكم باش تفهموا مزيان نتوما. شحال من واحد دابا كيمشي كيشري ديمارور كتكون عنده شي حاجه قليله، كيمشي يشري ديمارور 600 درهم ولا 700 درهم ولا 800 درهم. اول حاجه خصك دير، خصك تمشي عند التكنيسيان وقول لي حل لي الديمارور وقلب لي الديمارور واش شي حاجه قريبه فيه ولا بعيده. حتى كانت شي حاجه بعيده عاد يمكن لك تتجه لافيراي ولا تتجه لاميز. الديمارور فهمت كاتر اخوان شي هما البطاريات مش خدام. انا غادي نسيي دابا، انا غنسييه ما عنديش فيه، انا غنسييه هو يدور. انا غنسيي الرولي ديالي دابا كنقول الاخوان الانسان اللي عنده شي ديمارور يعاود يحلو ويقلبو، ما يضيعش رزقو بزاف، يحل يتاكد مزيان. عاد يمكن ليه يمشي عند التكنيسيين الحمد لله راه مزيان موجودين، سير عنده يقلب لك يقلب لك ديمارور ديالك اللي كان خاصو راه يتبدلو لك، كان خاصها شي حاجه قريبه بلا ما تضيع فلوسك. وشكرا اخويا، وهادشي عطا الله هو هذا. وسمحوا لينا حنا يلاه غنبداو في هاد لاشين، ماكنتش غادي نبداو. اخوان الدراري صحابي مولي خصك دير لاشين ضروري، انت عندك شويه اكسبيريونس عطيها الناس في سبيل الله. وهادشي اللي عطا الله الاخوان، كنشكركم الله يعاونكم.